السلام عليكم. اليوم معنا 56 مؤثر صوت. المؤثر الصوتي يعني مثلا مؤثر صوت بتستخدم في مونتاج فيديوهاتك وزي كذا. مثلا يعني الحين مثلا في بعض الفيديوهات في التيك توك مثلا لما يجي يضرب الواحد زي كذا، يعني ايش بقول؟ دش زي كذا مثلا زي كذا، مع ان الحقيقة زي كذا الحقيقة، بس هم بيضيف مؤثرات، ولا اللي بيضحك مثلا، ولا الولد زي كذا مثلا. يعني هذه مؤثرات صوتية بدون حقوق. معنى بدون حقوق يعني الحين في فيديوهات لو نشرتهن اليوتيوب هيخفيهن. ليش؟ لأنها بدون حقوق. بمعنى بدون حقوق يعني نظام كيف؟ نظام إن هي اللي نشروها مثلا زي مسلسلات والحاجات هذه اللي نشروها حاطين عليه حقوق الملكية. ممنوع تنشر شيء إلا بإذنهم، إلا إنك تاخذ إذنهم وتنشره. فهذه المؤثرات هذه تنشرها زي ما حد بيقول لك حاجة، لأنها بدون حقوق. يعني 56 مؤثر صوتي وهتجدوها في الوصف أسفل الفيديو. ويلا نبدأ في الموضوع. Surprise, motherfucker.